عند المدخل الغربي لمدينة مسرو حاضرة ولاية بحر الغزال، خرج سكان المدينة في مقدمتهم حاكم الولاية الجنرال رمضان إردبو دقرو وعدد من المسؤولين الإداريين والعسكريين والتقليديين بالمنطقة، فضلا عن مناضلي ومناضلات حزب الحركة الوطنية للإنقاذ. خرجوا لاستقبال الوفد الذي يقوده نائب مدير المكتب المدني برئاسة الجمهورية عبد الكريم إدريس ديبيدنو، الذي جاء خصيصا لحضور الحفل الجماهيري الذي ينظمه أبناء المدينة على شرف اختيار ابنتهم فاطمة أحمد توري في المجلس الوطني الانتقالي، لتأكيد مساندتهم وتأييدهم الكامل للمجلس العسكري الانتقالي. هذا وعقب مراسم الاستقبال توجه الوفد إلى مقر إقامته بالمدينة. وبهذه المناسبة شكر حاكم الولاية الجنرال رمضان إردبو دقرو الوفد على هذه الخطوة، وتمنى له إقامة سعيدة لمزاولة نشاطه السياسي الذي جاء من أجله إلى مدينة مسرو حاضرة ولاية بحر الغزال.